السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خواتاتي اخواني، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير اليوم وانتم تشوفوا هاد la vidéo. La vidéo تاع اليوم حباباتي هي على واحد المحل جاي في Meissonnier يبيع الماعن. كان سبق لي وصورته لكم كي حل جديد، جاي في Meissonnier. شوفوا كيما راكم تشوفوا فيه، هاوليك قدام ال marché تاع Meissonnier، حانوت هذا تاع الماعن وتاع كامل القش تاع الدار، les décors et tout، les cadeaux. شوفوا هاوليك ال marché هكذا، وهنايا هذه اللي نوريكم فيها دوكا الجنينة تاع Meissonnier، شفتوها؟ وهذه هاوليك هذيك الجهة المدوره تاع ال marché تاع Meissonnier وين يبيعوا الخضرة وكامل، تحطوا لتحت تما مور الجنينة، راكم فهمتوا وين؟ هاوليك هو الحانوت. قلت لكم ما عندوش بزاف من يفتح، غير كيما فتح جديد صورت لكم الافتتاح ديالو. تحبوا نخلي لكم la vidéo هذيك الاولانية تلقاوها في صندوق الوصف ان شاء الله. المهم راه حاط شوية فايس برا وحاط ثاني des trucs هكذا لداخل très intéressants. même عند شوفوا عنده كلش، عنده البلاستيك، عنده اي حاجة تحوسي عليها تلقايها عنده. المهم نخليكم تشوفوا la vidéo، مازال منها جزء ثاني parce que جات طويلة بزاف. على بالكم انا ما نحبش la vidéo تكون طويلة بزاف بزاف باش ما تملوش منها. غدوه ان شاء الله باذن الرحمن، ولا غير غدوه au plus tard نخلي لكم، نحط لكم ال deuxième الشوط الثاني تاعها، نحط لكم الحلقة الثانية منها، الحلقة الثانية والاخيرة. والبنات الثانية اللي قلت لهم وعدتهم باش نصور لهم هادوك les gants ديالي اللي سقساوني عليهم، ثاني نحطهم لهم غدوه ان شاء الله مع la vidéo، يعني الفيديو القادمة باذن الرحمن. هكذا البنات تهلاو لي في رواحتكم، ما تنساوش j'aime la vidéo، بارطاجيوها مع حباباتكم الا حبيتوا يستفادوا هما ثاني، je sais pas. Et puis voilà، الا كنتي مشتركة جديدة خلي لي في التعليقات باش نرحب بك العزيزة. هذه هي حنوناتي، نخليكم ثاني الرابط تاع القناة جديدة في اول تعليق مثبت في صندوق الوصف ثاني نخليها لكم، وين رانا نبيعوا الحوايج، plutôt نبيعوا كل حاجة جديدة او مستعملة، اي حاجة donc حبيتي تبيعيها تلقاي ثاني Messenger ديالي تماك، بعتي لي نزيد نفهمك كيفاش ديري. هكذا العزيزة ديالي، تهلاو في رواحتكم البنات، وسلام سلام الى الفيديو القادم ان شاء الله. 50000. كاين هادوما هكذايا ب5000، عنده بزاف فيهم les motifs، هاولي كيما راكم تشوفوا، كاين هكا تاع بنات، كاين تاع وليدات، فيهم بزاف. المهم فيهم بزاف les motifs، هاوليك هادو كاع 5000. هادوما كيما الخرجات وكامل مليح هكذا بلاستيك، خير ما تدو معاكم تاع الزجاج. هادوما هكذايا ليم ça coûte cher 8000، هادوما 5000. البنات شوفوا هاو جاب هذاك le balai magique هدايا هايل، هدايا هادوما يسلكوا هكذا تاع حاجات جويزه خفيفة وكامل، و bien sûr تعرفوا كامل تعمروا له هنايا الماء ولا الصابون ديال كيتو هكذا، وعنده ديك البشبشه ديالو من الفوق هيا ويخرج منها، تعرفوهم كامل باش علاش راني نفهم فيكم. المهم داروا 140000. نعم هامليك البنات شفتوهم 140 فقط، 140000. شوفوا الله يبارك البنات، شوفوا الحانوت. J'ai profité دوك هكذايا فرغ شوية هاوليك باش نوري لكم ما شاء الله. اللي مازال ما زاروش نقول لكم احبطوا تشوفوا خير، parce que ما شاء الله كاين كل خير و les prix imbattables البنات. دوك تشوفوا بعينيكم، دوك نوريكم شوية شوية واش كاين وتشوفوا بلي راني نهضر يعني في الحقيقة كما يقولوا. هاوليك شوفوا البنات هنايا اللي راهم يحوسوا على باش يديروا service، راهو كاين هادوما، شوفوا شحال شابين، شوفوا الوسمو ديالهم شحال شباب، ال motif تاعهم شباب هكذايا. 6 كيسان هكذا ب les sous-tasses ديالهم 180000 هكذا، صافي 12 pièces 180. وهاد قال لك راهم يدوهم مع هاد البقراج هدايا اللي يخرج sortie معاهم، دار 90000 البقراج وحده. والكيسان هادوما طيسان داروا 180 ب les sous-tasses تاعهم. الناس اللي يحوسوا على هادو شوفوا كاين بزاف اللي يحبوا هكذا، هادوما راهو عنده منهم اشكال والوان. شوف كاين هكذا اللي يجوا عراض من تحت ومن فوق ضيقين، كاين يجي هكذايا بالطول كامل. شوفوا هذا تاني جاي هكذا genre مدور قصير، عنده فيهم بزاف الاشكال. المهم واحد منهم مثلا نعطيكم مثال، هذا دار 170 الف، كاين اللي كبار عليه وكاين اللي صغار عليه، فهمتوني؟ هامي هادوما. شوفوا البنات، انا بكل صراحة ما نكذبش على خواتاتي، انا النهار الاول كي شفتهم عن بالي بقارج تاع الحليب، هلا غالبا انا نتعلمو. قال لك non، قال لك هادوما تاع الزيت، c'est des présentoirs تاع الزيت. donc هكذا الكبيرة دارت 140 الف، شابين، عنده في ال rose في ال blanc في ال noir بال doré كيما راكم تشوفوا فيهم. شوفوا ال motif شباب هكذا. هذه الكبيرة دارت 140، la moyenne 1000 دينار، والصغيرة كامل 60 الف. بزاف شابين، trop classe. هذا تبريزونتيهم فوق الطابله ولا فوق ال potager، شابين يزيدوا النص. كاين الكبير ب200 ألف والصغير 135. شوفوا البنات هنايا راهو حاط هكذايا المغارف الفراشات، هذا ما كنت صورتهم لكم في الفيديو اللي فاتت هكذا. donc هادو ما وريتهم لكم déjà المغارف نتاعهم والفراشات والمواس. هادو ما ديروا 10000 la pièce. après انتي تشري واش حبيتي، حبيتي 4، حبيتي 2، حبيتي 6، انتي ما حبيتي هكذا. هادو ما هكذايا 50000. هادو ما كاين par exemple هكذايا داروا 6000 la pièce هكذا. طابليات تاع شغل زين شابين، ما يدخلوش الماء. شوفوا شابين، داروا 35000 كامل les modèles. شوفوا هادو ما فيهم السربيته هنايا، ان شاء الله تمسحي يدك فيها ولا عندك la matière تاعهم مليحة البنات، ما ندخلش الماء كامل. قالكم كامل les modèles بلي فيهم سربيته بلي ما فيهمش، كامل داروا 35000. هاوليك voilà عنده des modèles شابين. شوف شحال شباب هذا. المهم كاين عنده بزاف الالوان وبزاف les motifs. حباباتي راكم تشوفوا هنايا هادو c'est de l'inox، قالكم inox. هادو 35000 la pièce، الغراره et tout les louches et tout et tout. هادو ما داروا 35000 la pièce، قالكم c'est de l'inox. Les moules à gâteau هاملي كاملين ب15000 كامل les modèles اللي حبيتي يا مدام ب15000 هامليك. شوفوا شحال شابين هادوما. ولا من coton دي صح، انت من coton دي صح. جاب هادوما، جاب هادوما جدد. شوفوا les sous-plats البنات جابوهم هاد الخطرة، تعرفوا des couleurs magnifiques شحال شابين، 27000 زين شابين. شوفوا les couleurs تاعهم يهبلوا. هذا تاني فيهم des couleurs روعه. هادوما كامل 27000، حبيتيها 27000 فيهم. يعني شوفوا les motifs يتبدلوا، كاين هكا على شكل تفاحة، كاين يجي هكذايا شغل باليد، كاين يجي مدور direct، كاين على شكل بقراج، كاين على شكل قرعه. المهم بزاف بزاف شابين présentables، يعني تحطيهم فوق الطابله شابين. هامليك 27000. شوفوا تاني هادوما شحال شابين، بصح تاع الحديد البنات ماشي زجاج. هادوما 6 ب35000، صغار ماشي كبار، بزاف شابين. راه حاطهم قدام les sous-plats هذا en cas où راكم intéressés. 6 ب6 ب35000، قالكم 6000 la pièce. وكاين هاد le modèle تاع les sous-plats، هادوما داروا 12000 la pièce. هادو تاني فيهم des couleurs magnifiques، بصح هادوما جايين genre حطب ماشي كيما الاخرين. والقرع هادوما شوفوا شحال شابين، هادو ما تحطي فيهم le savon liquide في la douche ديالك، ولا تقدري même تحطي فيهم مع الايزيس في الكوزينة الا كانت كوزينتك بالطبع. تاع زجاج البنات، شوفوا شابين. كاين الموديل هذايا فيه deux couleurs، كاين تاني هاد les modèles. شوفوا كيفاش يدير، 25000، 25000 الوحدة. هانتك شوفوا تاني منايا presse تاع قهوة، شوفوا شحال شباب الموديل هذا، فيه ال doré، فيه l'argenté، فيه noir، فيه des couleurs شابين. شوفوا الموديل الكبير دار 200,000، والموديل الصغير عليه دار 170. شوفوا هادوما تاني شابين، 60,000. Les bras mixeurs 580. وكاين هادوما اللي على اليسار، اللي على la gauche داروا 2000 دينار، 200,000. شوفوا كل حاجة فيها سمتها.